بسم الله الرحمن الرحيم. تبقى العظايم للعقول العظايم، مملكتنا أعظم وللعقول العظيمة. سلمان ومحمد يصنعون العظايم، عقولهم أعظم وللعقول العظيمة. هي مملكتنا مملكة العظايم، ابتدت العظيمة ومستمرة العظيمة. كل العظايم بمملكة العظايم، ومن عظمتها تنذكر العظيمة. هي العظايم بتاريخ العظايم، وبكل مستقبل مملكتنا العظيمة. بها العظايم يعشقون العظايم، وبها العظايم يعشقون العظيمة. زيد العظايم يا عظيم العظايم، زيد العظايم بالعقول العظيمة. عقولنا العظايم يبدعون العظايم، أنت العظيم ومملكتنا العظيمة للعقول العظيمة. شاعري.